السلام عليكم، كنتمنى تكونوا بخير وعلى خير يا ربي. نتوما كتشاهدوا هذا الفيديو هذا، كنتمنى ان شاء الله تستافدوا من هاد الرشيمات اللي غادي نوريكم في هذا الفيديو هذا. المهم اليوم عندنا ملف فيه رشيمات وغادي نبارطاجيه معكم، وغادي نحاول نشرح لكم كيفاش هادي يكونوا مخدومين. لا بالنسبة للثوب اللي عندي انا دابا، ديال عندي توب ومخدوم بالراندا، يعني عندي نص الطوق ومخدوم بالراندا. ان شاء الله دابا غادي نوريكم غير الرشيمات، وفي نفس الوقت نوريكم هاد الرشيمات كيفاش غادي يجيونا ان شاء الله يا ربي الا بغينا حنا نخدموهم في جلابه ولا في قفطان. غادي نوري لكم ان شاء الله كيفاش نتوما تخدموهم، لا بالنسبة للعقيق ولا بالنسبة للطرز. الا بغينا نخدموا هاد الرشيمات هادو اللي غادي نوريهم لكم دابا هنا، الا بغينا نخدموهم بالعقيق، عفوا بالعقيق، غادي نخدم بهذا العقيق هذا. هذا العقيق هذا راه المهم انا déjà وريتكم النوع ديال العقيق اللي غادي نخدم به، هو هذا كيكون صغير. والمهم كل واحد شنو كيقول ليه، هذا كيكون مكركب، كيكون صغير، وصراحة الخدمة ديالو زوينة ما تتخسرش. بالتجربة ديالي انا جربته وخدمت به، شي حاجة مجربه هي اللي غادي نبارطاجيها معكم ان شاء الله، باش هكا ما تخسروش نتوما، ما تخسروش نتوما فلوسكم، حيت انا déjà خدمت به. كاين اللي كيخسر لينا، كاين اللون ديالو كيبهات وما كيلزقش مزيان. المهم حيت انا خصني نخدم به ال pointé croix اللي كيكون بالتنبات ماشي بالطرز، كاين بالطرز وكاين بالتنبات. المهم ان شاء الله هذا نخدم معاكم بجوج في الطرز وفي التنبات. بالنسبة للفيديو اللي كنت حطيته قبل، قلت لكم اللي بغات تتعلم، كاينين اللي بغاو يتعلموا وكاينين اللي بغاو التطبيق، يعني التطبيق يكون عندنا في الجلابه او لا يكون عندنا في القفطان. ان شاء الله يا ربي غادي ندير لكم، المهم كل فيديو غادي نحاول نديرو لكم كيهضر على اما قفطان اما كيهضر على جلابه. كما قلت لكم ان شاء الله غادي نحاول نبارطاجي معكم بالتجربة ديالي، لا بالنسبة للعقيق ولا بالنسبة للخدمة اولا التواب ولا داكشي اللي كيتعلق بالخياطه. ان شاء الله غادي نبارطاجيها معكم. كما قلت لكم دابا بالنسبة للراندا، نقدروا نخدموا الراندا وبالعقيق، يعني هاد الرشيمات اللي نوريكم هنا ممكن نديروهم حنا بالعقيق، يعني ماشي ضروري يكون عندنا غير بالحرير ولا شي حاجة. بالنسبة لهاد العقيق هاد الخدمة ديالو راه هاد التنبات ديالو ما باقي الناس ما كيديروش، غير باش نكونوا واضحين او لا تكوني. المهم انا غنعطيك مثال، بحال مثلا كاينين الناس بحال مثلا الا شافوه بحال هكا كيكون حسب ليهم هو غير الطرز. الا شافتني شي وحده لابسه جلابه من بعيد كتقول لك واش هي مطروزه، ولكن ملي كتقرب عندك كتلقاها مخدومة بالعقيق، فهمتوني؟ المهم كنتمنى تكونوا فهمتوني. المهم انا غادي نوريه لكم ان شاء الله داكشي اللي قدرت عليه، باش لا بالطرز ولا بالتنبات هو بصراحة كيجي زوين، pointé croix كيجي زوين، وكاين الناس اللي كيبغيوه. ودابا حاليا راه هاد الراندا هي اللي كاينه دابا دارجه، يعني هي اللي خارجه دابا هاد العام هذا. ممكن نخدموها بالطرز، ممكن نخدموها هكا بالعقيق. المهم غير باش نكونوا متفاهمين. دابا ان شاء الله انا في هذا الفيديو هذا غنوريكم غير الرشامي. اللي بغات شي رشمات تسكرينيهم اولا تصورهم مزيان، واللي ما بانش ليها مزيان في هذا الفيديو هذا غير غادي تخلي لي التعليق ديالها، نحط لكم ان شاء الله في المنتدى. المهم دابا الحقيقة غادي نخلي واحد، المهم غير حاولت نقربكم للخدمة. ولا كنا غادي نخدموه بال هذا، ولا كنا غادي نخدمو هكا غادي نخدموه بالحرير. الا بغينا نخدموه في جلابه، يعني برا هنايا في الراندا ممكن نخدموه. دابا غادي نوريكم الرشيمات. المهم الرشيمات هما هادو. انا راه درتهم هنايا، شفتوهم؟ راه غادي انا خليتهم باش تشوفوهم مزيان. المهم درت ليهم هذا ال classeur، هذا الملف باش يبقاو مجموعين. كما كتشوفوهم رشمات هما هادو، غادي تشوفوهم مزيان ان شاء الله. كاينين بزاف ديال الرشيمات، كل وحده كيفاش تتخدم، كل وحده كيفاش الطريقة ديالها ديال الخدمه، وكل جلابه راها كدار ليها الطريقة ديالها بوحدها. بالنسبة للطريقة ديال الكانفا اللي غادي نحط معكم، كاينين بزاف ديال الطريقات، ماشي غير وحده، ماشي غير وحده، كاينين بزاف. المهم عندي بزاف، بحال مثلا الا كنت غادي نخدم معكم هذه راه الطريقة ديالها بوحدها، حيت هذه تقدر تجينا غير في جهة وحده في الصدر اولا في شي حاجة. المهم ان شاء الله غادي نبارطاجي معكم داكشي كامل اللي تنعرف ليه، وان شاء الله يكون غير الخير. كما قلت لكم راه المرشيمات تيختلفوا لا بالنسبة للخدمة ولا بالنسبة للتطبيق ديالهم. المهم الناس اللي بغاو يتعلموا غادي ندير لكم فيديوهات ان شاء الله تعليميين، غادي يكونوا تعليميين تستافدوا منهم. والناس اللي بغاو اللي فايتين معلمين يعني يطرزوا هذا الطرز هذا، ان شاء الله غادي ندير لكم فيديو. المهم خليكم معايا باش نشوفوا ان شاء الله كيفاش صايبت هاد الرشيمات، كيفاش درتهم هنايا. المهم راه كاينين بزاف. يلا نتمنى الفيديو يعجبكم، وإلا عجبكم ما تنساونيش بال like، وشكرا لكم بزاف على الدعم ديالكم هنا يخطيكم. السلام عليكم، كنتمنى تكونوا بخير وعلى خير. اليوم ان شاء الله في هذا الفيديو هذا غادي نشارك معكم رشيمات باش تشوفوهم ديال pointe-croix، وفي نفس الوقت غادي نشرح لكم كيفاش غادي نخدموهم في جلابه. وإلا عجبتكم الرشيمه غادي تسكرينوها وتاخذوها ان شاء الله تخدموا بها. حتى هاد الرشيمات اللي غادي نوريكم دابا كلهم ان شاء الله غادي نخدم بهم، لا بالنسبة ديال العقيق ولا بالنسبة للطرز. المهم هاد الرشيمات هادو ديال pointe-croix، اللي عجبتها شي حاجة تخلي لي التعليق ديالها اللي ما بانوش ليا مزيان في هذا الفيديو، نقدر نحطهم لكم ان شاء الله في المنتدى. غنبداو على بركة الله. المهم من بعد ما غادي نوريها لكم ان شاء الله غادي نحتفظ بهم في هذا ال classeur هذا، هاد ال classeur هذا نوريه لكم. كيكونوا فيه هاد البورشيطات بحال هادو، شفتوا؟ المهم انا غادي نوريهم لكم دابا، ومن بعد غادي نخشيهم في هاد ال classeur هذا باش نحتفظوا بهم ان شاء الله. هاد الرشيمات هادو ممكن تخدميهم في القفطان، ممكن تخدميهم في جلابه، ما عندكش مشكل. المهم الطريقة ديال الحطه ديالهم ان شاء الله غادي يبداو يجيو في الفيديوهات اللي جايين. كل رشمه غادي نشرح لكم كيفاش تجي. المهم دابا غادي نوريكم الرشيمات. غادي نبدا بهاد الرشيمه هذه. كما كتشوفوا هاد الرشيمه هذه ممكن نديروها في جلابه، نديروها في الهبطه ديال الجلابه، اولا نديروها في الراندا. المهم كديريها في اي حاجة بغيتيها. المهم انا غادي نوريكم دابا في الجلابه ان شاء الله، وانا نوريكم الرشيمات من بعد نوريهم لكم في جلابه. المهم كما كتشوفوا هذه انا خدمتها في الجلابه، هذه انا خدمتها في الجلابه، غادي نوريها لكم هنا. هي مخدومة في دابا خدمت انا غير الكمام ديالها، خدمت غير الكمام. هذه محيده ليها الكانفا، وهذه مازال ما حيدت ليهاش الكانفا. المهم الا كنا غادي نخدموها بالحرير او بالخيط غادي نخدمو بهذا الحرير بحال هكا. المهم غادي تخدموا باللون اللي نتوما باغيين. فقط انا غادي نوريكم غير غادي نقربكم الخدمة وصافي. المهم نقدروا نخدموها بهاد اللون. المهم انا هادي دخلت فيها هاد اللوينات هادو، يعني هاد اللوينات هادو هما هادو، ودخلت هاد اللون هذا. هادي بالنسبة للطرز. كما كتشوفوا ممكن ديروها في جلابه، ممكن ديروها في القفطان. هي رشيمه كتجي خفيفة وكتجي على هاد الشكل بحال هكا. هادي غير انا اللي زدتها، هي راه ما كايناش في الرشمه كما كتشوفوا. وانا نوريكم لكم دابا، انتم كما كتشوفوا الرشمه ما فيهاش هاد الخط هذا اللي كيبان لكم هنايا، ولكن ممكن انت الرشمه تلعبي بها كيف بغيتي، تزيدي ليها داكشي اللي بغيتي. الا جاتك رشمه صغيرة ممكن تزيديها رشمه، ولا تزيديها شي حاجة بحال هاد الخط بحال هكا، اولا كاين بزاف ديال الشكيلات اللي تقدر تزيديهم بحال هاد الشكل هكا كما كيبان لكم هنايا. دابا غادي نوري لكم هاد الرشيمه الا بغينا نخدموها حنا بالعقيق، يعني هذه ممكن نخدموها حتى هي بالعقيق بحال هذا، حيت هذا مخدوم بالعقيق. بالنسبة للعقيق اللي غادي نخدم بهم غادي يكون بحال هاد الشكل، شفتوا كيكون بحال هكا، كيكون صغير. هاد العقيق هذا صغير بزاف، ماشي الحجم ديالو صغير. المهم حتى هو فيه الالوان ديال هاد العقيق هذا، كيكون فيه بزاف ديال الالوان، كيكون بحال هاد الشكل هكا، راه كيبان مزيان دابا، وكيكون صغير. بالنسبة لهذا كيكون الحجم ديالو صغير، واللون ديالو كيكون عاطي ال brillant، يعني اللون ديالو زوين صراحة، وكيعطي واحد ال brillant. وهذا العقيق هذا مجرب انا كيجي زوين، وحتى الخدمة ديالو كتبقى مزيانه ما كتخسرش. المهم هذا بالنسبة الا بغينا حنا هاد الرسمة نخدموها بالعقيق. اما الا بغينا نخدموها بهكا بهذا الحرير هذا، غادي نخدموها بحال هكا، غادي تجينا بحال هكا. اما بالعقيق غادي تجي حاجة عاوتاني مختلفة. دابا كما قلت لكم الرشمه هي هذه. هاد الكمام هذا ان شاء الله غادي نديرهم في الفيديو، كيفاش كنحطوا الرشمه بحال هكا، كيفاش كناخذ ليها العبار ديالها باش تجيني بحال هاد الشكل هكا وتجيني مزيانه ومقاده. المهم هادشي ان شاء الله غادي نبدا نبارطاجي معكم في فيديوهات اخرين. غادي ندوز معكم لهاد الرشمه هادي. هاد الرشمه هادي حتى هي ممكن نخدموها في الراندا، يعني نخدموها في الراندا اولا نخدموها في جنب، يعني الراندا. كما قلت لكم دابا هادو لو بغيتو ديروهم في الراندا غادي نوريكم كيفاش. دابا بحال هذا على اليوتيوب، دابا بحال هادي عندي راندا. دابا بحال هادي عندي راندا حصيره كما تشوفوها، راندا حصيره. ممكن هاد الرشمه هادي نقدر نحطها كيف بغيت، يعني نقدر نجيبها هنا الوسط، نحطها بحال هكا تجيني وسط بحال هكا، بحال هكا تجيني في الوسط. ممكن نخدمها هكا تجيني هكا في الجنب، تجي بحال هكا في الجنب. ممكن نخدمها، ندير غير النص ديالها بحال هكا، غير النص نجيبو غير هكا هكا يكون جنب. كما قلت لكم نقدروا نديروها رنده بحال هكا ونخدموا غير النص ديالها، يعني تجيبها غير النص بحال هكا. دابا انا غير كنحاول نشرح لكم في هذا الفيديو هذا، اما تطبيق ان شاء الله كل رشمه غادي نوريكم كيفاش غادي نديرها انا. ممكن تخدموها بحال هذا الشكل، يعني ديروها بحال هكا. بالنسبة لهاد الرشمه هذه كاينين بزاف ديال الطرق اللي تقدر تخدم بهم بهاد الرشمه هذه. ممكن ديريها الحطه كتبقى اختيارية، يعني ديريها شحال ما بغيتي. ممكن ديري الدوبلي بحال مثلا هاد الرشمه هذه، ديريها هنا وتعاود عاوتاني تهبطيها بحال هكا بحال هكا. المهم انا غادي نشرح لكم غير في هاد الجلابه هذه باش هكا تفهموا هاد الرشيمات كيفاش غادي يجيو. دابا غادي نوريكم الرشمات، حيت كاينين رشمات بزاف وكيختلفوا. اللي عجبتها الرشمه تسكرينيها، انا غنخلي لكم الوقت كافي باش تقدروا تسكرينيو الرشمه اللي بغيتو. كاينه هذه كما كتشوفوها حتى هي كتجي زوينة. المهم انا نخلي لكم الوقت كافي باش تقدروا تسكرينيوها حتى هي. ممكن نخدموها في جلابه، ممكن نخدموها بالعقيق، ممكن نخدموها بالحرير، يعني ممكن نطرزوها، ممكن نديروها بالعقيق. دابا العقيق باقي بزاف ديال الناس باقي ما كيعرفوهش، ان شاء الله مازال غادي نحط لكم الرشيمات ديالو، وفي نفس الوقت نوريكم كاينه هاد الرشمه هذه حتى هي كتجي زوينة. هذه حتى هي ديرها بالطرز وبالعقيق حتى هي، كنظن منها كتبان مزيان هكا. بغيتو تسكرينوها، الا ما بانوش لكم مزيان خلوا لي التعليق ديالكم نحطه لكم في المنتدى. كاينه هاد الرشمه هذه حتى هي زوينة. هادي الا بغيتي تخدميها في جلابه ممكن تهبطيها بحال هكا، يعني تجي هنايا في هاد الجنب بحال هكا، بحال الفيديو اللي حطيت قبل، حتى هي كتجي بحال هكا في الجنب. المهم حتى هي الرشيمه ديالها زوينة، ممكن تخدميها بجوج الوان باش تجي ما تجيش مشارجيه بزاف، جوج اللوينات كتجيو فيها زوينين. المهم الرشيمه هي هذه، تقدروا تاخذوها بحال هكا. كاينه هاد الرشيمه هذه حتى هي، حتى هي كتجي بحال هكا، حتى هي اللي عجباتكم ممكن تسكرينوها. هذه ممكن تخدمي غير جوج، تجي وحده هكا وتجي وحده بحال هكا. كاينه هذه حتى هي، هذه ممكن تحطيها بحال هكا بحال هكا، تخدميها كما هي بحال هذا الشكل، وتقدري تزيدي فيها، وتقدري تحطيها بحال هكا، بحال هكا، ديري جوج ثلاثة عفوا هنا، وديري ثلاثة عاوتاني بحال هكا، بحال مثلا ديري ثلاثة هنا وديري عاوتاني هاد ثلاثة هادو يجيو هنايا. حتى هي رشمه زوينة، ها هي. كنظن بانها كتبان مزيان. هاد اللي بحالها، حيت كنخرج ليا جوج بحال بحالها. كاين هاد الرشمه هادي، هاد الرشمه هادي معروفة دابا، كاينه بالراندا، مخدومة بالراندا، كتجي صراحة زوينة وشي حاجة فنه، كتجي مخدومة بالراندا، ولكن كتخدم ما كتخدمش بحال هكا حصيره وعاد تطرزها. ممكن ديري بحال هكا، ولكن هذه كتخدمها يعني هي مخدومة كاملة بحال هكا، كتخدم حتى هي كتجي زوينة. وهذه حتى هي تبارك الله راه كلشي كيعجبو هاد الرشيمه هذه. ان شاء الله نقدر نديرها لكم في المرمى. انا عجبتني بغيت نديرها في المرمى. الرشمه ديالها حتى هي كتجي بحال هكا، تخدميها باللوينات، ممكن تخدميها باللوينات، ممكن تخدميها باللون اللي انت باغاه. يعني بالنسبة للالوان ما كيبقاو اختيارية. كاينه هاد الرشمه هذه، كاين هاد الرشمه هذه حتى هي، ممكن تخدميها حتى هي بحال هكا. اغلبية انا غادي نخدمهم هنايا بحال هكا في الجنب ديال الراندا، حتى هي كتجي زوينة. ممكن نخدموا هاد الرشيمه هذه حتى هي هنايا غير في الصدر، غير هكا وحده في الصدر بحال هكا. اولا ممكن الا كنا غادي نخدموا الراندا غادي نديروا وحده هنا وحده غادي تجي هنا، يعني العكس ديالها، حتى هي كتجي زوينة. بالنسبة لهاد الرشيمه هذه فيها بحال هكا، هذه اشكال هندسية تكون بحال هاد الشكل، حتى هي كتجي زوينة الرشمه ديالها. ممكن ديرها في القفطان في جلابه حتى هي. وبالنسبة لهاد الرشمه هذه حتى هي كتجي زوينة بصراحة. باش واحد الحاجة اللي غادي نقولها لكم، الا بغيتو تخرجوا رشمات يجيوكم كبار بحال هكا، غادي تقول ليه ما تمشيو تخرجوهم، غادي تقول لهذاك اللي غادي يخرج لكم رشامي كنخرجوهم انا في السيبر، غادي تقول لهم يخرجوهم لك كبار، ما يخرجوهمش لك صغار. دابا انا بحال هذه خرجها ليا صغيرة، حتى هذه خرجها ليا صغيرة باش نوريكم. واخا هكاك راها كتبان لك هنا، ولكن هنا كتبان اكثر. شفتوها كيفاش هنايا، يعني راها باينة، الرشمه راها باينة. كما قلت لكم هذه حتى هي ديروها بجوج الوان، ثلاثة الوان، كتجي زوينة حتى هي هذه. ان شاء الله ندير لكم تطبيق في هاد الرشيمات هادو، من بعد غادي نختار الرشيمات اللي غادي نخدم بهم، وغادي ان شاء الله نبارطاجيهم معكم. هاهي كتبان هادي مزيان. كذلك هاد الرشيمه هادي حتى هي كتجي زوينة، هادي ممكن نخدموها بحال هكا، نديرو وحده هنا في هاد الاتجاه بحال هكا، وحده تجينا بحال هكا، وهادي نديروها لتحت بحال نوريكم بحالاش تجينا هنا. دابا مع اللون الثوب شوية مغموق ما كيبانش فيه الراندا، المهم تجينا بحال هذا الشكل هكا. كما قلت لكم حتى هي كتجي زوينة. وكاينه هاد الرشيمه هذه، هذه حتى هي ممكن نخدمها بالطرز، ممكن نخدمها بالعقيق. هذه بصراحة عجبتني، نقدر نخدمها معكم بالعقيق في شي جلابه. وبالنسبة لهذه نقدر نخدموها في الرنده. انا غادي نقول لكم بحال بحال دابا هاد الرشيمه هذه تقدر ديريها غير هكا، غير هنايا كما كتشوفوها، ديريها غير هنا، اولا ديريها بحال هاد الشكل هكا، يعني تجي عوجه، ما تجيش بحال هكا. المهم الرشمات كتبقى انت اللي كتختاري كيفاش ديريها. حتى هي الرشمه ديالها زوينه. المهم اللي ما بانت ليهاش مزيان هنايا تخلي لي التعليق ديالها ونحطها لكم في المنتدى، هكا كيبانوا رشمات مزيانين. دابا غادي ندوزو لهادي. هادي كتجي بحال الشكل ديال المهم فيها عريشات وفيها الوريقات. هاد الوريقات déjà خدمتهم، سمحوا لي. بالنسبة لهاد الرشيمه هادي حتى هي كتجي زوينة، و déjà انا خدمت هاد الوريقات بحال هكا، راهم عندي درتهم بالحقيق. اللي باقا ما شافتش الفيديو بغات تشوف الخدمة ديال العقيق اللي درتو بحال هذا. كما قلت لكم ها هي بالعقيق، ممكن تخدموها بالطرز، ممكن تخدموها بالعقيق. المهم حتى هي كنظن منها كتبان مزيان. دابا غادي ندوزو لهاد الرشيمه هادي. كاينه هاد الرشيمه هادي، هاد الرشيمه هادي حتى هي نديروها بحال مثلا الا ما بغيناش الرنده ممكن نديروها بخياطه المعلم اللي كيخيط لينا المعلم، اللي كيخيط لينا الخياط. كيفاش غادي ديرها؟ غادي تخدميها هنا في، يعني تخدمي الضوبات ديالك بجوج وغتديهم عند الخياط هو اللي غادي يخيطهم لك. المهم الخياطة اللي بغيتي راه كيديرها لك، حتى هي كتجي زوينة. انا هذه عجباني حتى هي بالعقيق. المهم ان شاء الله غادي نحاول نخدم معكم بالعقيق وبالطرز بجوج. كاينه هذه حتى هي، هذه حتى هي زوينة هكا غتبان مزيان. المهم خذوا الرشمات، ولا بغي الا ما بان لكمش مزيان خلوا لي التعليقات. كاينه هاد الرشيمه هذه حتى هي، انايا عجبتني هذه، انا مركزه على هذه، داكشي علاش خرجت هذه كاملة اللي خرجت على قبل هذه، حتى هي كتجي زوينة. المهم انا كنقلب على شي حاجة دابا اللي تجيكم خفيفة وفي نفس الوقت دغيا تخدم. حتى هذه زوينة ولكن غادي تجي كبيرة بزاف ومشارجيه. كاينه هذا الشكل هذا حتى هي كتجي زوينة، حتى هي ممكن تخدميها كيف ما بغيتي. دابا انا كنوريكم رشمات، اما الخدمة هما كيختلفوا بزاف في الخدمة، وحتى الطريقة ديال الحطه ديال اللي تحطها في الجلابه ولا في القفطان تتكون مختلفة. كاينه هذه حتى هي، حتى هذه زوينة الشكل ديالها، هذه كتجي رومية بزاف، هذه كتجي رومية. وكاينه هذه حتى هي ممكن تهبطيها في القفطان حتى يعني على طول القفطان، ممكن ديريها في جلابه غير نص طوق، يعني ديريها غير نص طوق. حتى هي تقدري ديري هاد اللوينات اللي كتشوفوهم هما اغلبية هاد اللوان اللي دايرين هما، ممكن نتيا تبدليهم بالالوان اللي غادي تبغيها نتيا. يعني الا بغيتي تخدميها في جلابه، اولا انا الا بغيت نخدمها في شي جلابه الا ما عجبونيش هاد اللوان اللي دايرين هنا راه غادي نبدل اللوان اللي بغيت انا. المهم الرشيمه حتى هي كتجي بحال هكا. هذه حتى هي، حتى هذه كتجي زوينة. هاد الرشيمات اللي خرجتهم كاملين بصراحة عجبيني وبغيت نبارطاجيهم معكم. المهم هكا راه تبان لكم مزيان. وكاينه هاد الرشمه هذه حتى هي، نتوما عارفين هاد الرشمه ديالاش، ديال راه كتكون في الصيكان وكتكون حتى في، المهم هادي راه معروفة. هادي الشكل ديالها بوحدو ممكن نخدموها غير في هنايا في الصدر بحال هكا في الصدر، وممكن نخدموها هكا يجينا في يعني في الصدر وتجينا وحده مختلفة هكا في حتى الركبة ديالنا. المهم حتى هي رشمه كتجي زوينة. وكاينه هاد الرشيمه هذه زوينة بزاف وعجبتني. اللي عجبني فيها اكثر هما هادو، هادو زوينين، هادو ممكن ديريهم بحال هكا حتى هما. اكثرية هادو اللي تيكونوا بحال هكا خفاف، كيجيو غير هكا اما جنب السفيفه اما في جنب الرنده. كنضرب انها كتبان هكا مزيان. المهم فيديو ديال اليوم خاص بالرشامي، اللي بغات شي حاجة تخلي ليا التعليق ديالها. وكاينه هذه. المهم انا فاش خرجتها راه كتخرج هي بهذا الاسم هذا اللي كاين هنا، حتى هي كتجي زوينة. هاد الرشيمه هذه وكاينه هاد الرشيمه هذه، هنايا كيبان لكم sac، ولكن ممكن حنا نخدموه، يعني تجي شي جلابه تكون رومية، ما تجيش جلابه بحال هكا، تجي شي حاجة جلابه sport، ممكن ديريها فيه شي حاجة اللي تجي زوينة ومختلفة وما كتكونش زعما كاينه بزاف ولا دارعه في السوق ولا شي حاجة. المهم انا كنحاول نعطيكم فكرة وانتم لكم الاختيار. المهم هي كتجي بحال هكا ونقدروا نديروها في جلابه كما قلت لكم، اكثرية كتكون جلابه sport، غادي ديريها غير في جلابه في هذا، يعني تجي غير في الصدر صافي، وتجي جلابه زوينة وشي حاجة مختلفة. بالنسبة للناس اللي عزيز عليهم شي حاجة تكون مختلفة وما كتكونش دايرة بزاف. كاينه هذه حتى هذه كتجي بحال هذا الشكل كما كتشوفوها، راه هما مخدمينها، حتى هي كتجي بحال هكا هكا. تخيلوا معايا دابا هذه نحيدو ليها بحال هكا، يعني بحال هكا، وتجينا هنا، يعني تجي بحال هكا. حتى هي صراحة زوينة. وبالنسبة للوان دائما الوان اللي ما عجبوناش الوان كنختارفوهم وكنحيدو هذيك الوان اللي ما كاينه. هذه كاينه هذه كتجي بحال شكل الجيب، يعني كيجي واحد في الصدر وواحد كيجي مختلف على يعني في الفخذ. حتى هذه كتجي زوينة وشي حاجة كيجي بحال شكل الجيب، ولكن هو مخدوم اما تخدميه بالطرز اما تخدميه بالعقيق. بصراحة انا عجبني بالعقيق. المهم داكشي غادي يجي زوين بزاف، وان شاء الله نبارطاجي معكم طريقه الخدمة. كاينه هذه حتى هي، هادو راه فيها بزاف كتشوفوهم، راهم رشيمات بزاف، كاينين رشيمات بزاف. المهم انا خرجتها باش نختار شي وحده فيهم ونديرها، هما راه كاينين كما كتشوفوهم راه بزاف. وكاينه هذه دابا، هذه الشكل ديالها المهم هي ورده، فهمتوني، يعني ورده. هذه ممكن تجي غير وحده بحال هكا، تخدمي راندا حصيره وفي نفس الوقت ديري هذه وحده بحال هذا الشكل هكا، تجيها بحال هذا الشكل. صراحة غادي تجي زوينه، هانتي كتبان مزيان. وكاينين هذه حتى هي، المهم انا كنخلي لكم اللي بغات اللي عجبتها الرشمه تصورها وتخليها عندها. راه كتخرجهم غير في السيد، راه غير هو ما بغيت تخرجهم يقول لك يقول ليه تخرج ليا الكروات كبار يكونوا باينين، ما تخرجهمش ليا صغار. وكاينه حتى هذه كتجي خفيفة، كما كتشوفوها هذه حتى هي تجي خفيفة. ممكن ديريها في القفطان وتهبطيها حتى لتحت، يعني شي حاجة خفيفة وما تهزلكش الخدمة. بحال هذا الشكل ما كيهزوش الخدمة، حيت انا مجربه الخدمة اللي بحال هكا. الخدمة اللي كتكون بحال هكا خصوصا بالعقيق انا جربتها وصراحة كتجي زوينة وما كتهزلكش زعما الوقت بزاف، غير الا جلستي مزيان وخدمتي وهذا راه غادي تطلعي البياسه ديالك الا كانت عندك جلابه ولا كان عندك قفطان. المهم حتى هي كتجي زوينة بصراحة. وكما قلت لكم رانا déjà خدمت بحال هذا الشكل هكا فواحد الجلابه، ولكن ما درتهاش برنده حصيره، درتها غير برنده رقيقه. بصراحة جات الجلابه زوينة، وان شاء الله مازال كما قلت لكم غادي كل حاجة غادي نحطها لكم تشوفوها نبارطاجيها معاكم. كاين حتى هذه اليوم صداع ما خلاونيش نصور، المهم معليش غادي نكمل. كاينه هذه حتى هي كتجي بحال هكا، ممكن ديريها بحال هذا الشكل هكا من جوج جهات، يعني من جوج طوبات، وممكن ديريها بحال هكا حتى هي من جوج جهات. يعني الا بغيتيها خفيفة غادي تجيك بحال هكا، وبغيتيها عامرة شوية غادي تجيك بحال هادي، يعني غادي تجيك. اخر وحده هي هادي اللي صراحة كتجي زوينة حتى هي. المهم كنتمنى هاد الرشيمات يعجبوكم. دابا ان شاء الله نوريكم الطريقة كيفاش غادي نحتفظ بهاد الرشيمات. دابا انا ملي شديتهم كاملين وغادي نحتفظ فيهم في ال classeur. غادي نوريكم كيفاش غادي ندير لهم. دابا غادي نحيد هذا باش نوريكم كيفاش غادي نحتفظ بهذيك بهاد الرشيمات هادو. المهم ال classeur بالنسبة لهذا راه يكون عندكم اي واحد وصافي، يعني حنا غير باش نحافظوا على الرشيمات ديالنا. دابا غادي نديروهم هنايا باش نحتفظوا بهاد الرشيمات هادو. غادي يجوني بحال هكا باش نخليهم محتفظة بهم. دابا درت هاد الرشمه هادي، غادي نحاول نشوف الرشمه اللي تكون قريبه عليها، تكون بحالها. ملي نبغي نجبد الرشمه راني نشوف غير الرشمه بحال ديالي بحال هكا، وفي نفس الوقت تبقى عندي الرشمه محافظة عليها. كل وحده تكون بحال هكا، ملي تقلبها غادي نعطيك عاوتاني بحال هكا. صراحة هاد الكلاسورات تيجمعوا لينا راه يمكن لك حتى البياسات اللي تخدميه بالعقيق، مثلا خدمتيها بالعقيق حتى هي مهمة. حتى البياسه الا كنتي غادي تخدميها بحال مثلا بالعقيق غادي تشديها وغادي تخشيها بحال هكا هنا، كتبقى محافظة عليها. ديرينهم مقلوبين. هانتي تشدي البياسه ديالك وغادي تدخليها هنا وكتخليها محتفظة بها. نهار اللي كتبغي الرشمه كتجبديها اولا كتجبدي الثوب اللي عندك هنايا صافي. هكا نيت ما كيتوسخوش لك، كيبقاو مزيانين وما كيتوسخوش. وعندي كنقيين هاد الاخر، ممكن ديروهم حتى في الرجيمات ديال الطرز الرباطي، ماشي غير في هادو بالضبط. هاد الطريقة هادي راها زوينة. هذا غادي ندوز هكا. قلبتهم. هادو كيما شفتوهم راهم كيبقاو زوينين. فهمتوا؟ كتبغي شي رشمه كتجي تقلبي عليها هنايا، وفي نفس الوقت ما كيبقاو محتفظين. غادي نكمل. حتى حتى الرشيمات ديال الطرز الرباطي دروا ليهم بحال هكا. بالنسبة للرشمات ديال اللي غادي نديرهم بالعقيق راهم بصراحة تيجيو زوينين وما كاينينش بعدا ديال هاد اللي تيكون بالتنبات، راه ما تيكون ما دايرش هاد التنبات اللي غادي ندير لهم معاكم ان شاء الله، راه كيكونش بزاف، ماشي ما كاينش، ما كاينش هما راه كاين فقط اللي كيطرزو بالحرير صافي، اما هذاك اللي بالعقيق راه ما كيديروش. ان شاء الله غادي نوريه لكم تجي شي حاجة زوينة. حتى هذه زوينة، شفتوها فنه. حاولوا تدخلوهم مسرحين بحال هكا باش ما يجيكمش مكمشين، باش تحافظوا عليهم مزيان. المهم ندوزهم كاملين، ندخلهم كاملين. اي رشمه خرجتيها تبقى ديري ليها بحال هكا باش تبقى عندك مزيانه. من غادي نبغي نجبد الرشمه ديالي، غادي نجبدها ونخدمها فيما بغيت، يعني في الجلابه ولا في القفطان. غادي نلقى الرشمه قدامي، وفي نفس الوقت الرشمه ديالي محتفظة بها، ما غادي توقع ليها حتى شي حاجة. شوفوا كاملين ان شاء الله. هذه عجبتني، نديرها بالعقيق بحال هذا، بهذا العقيق هذا، بهذا العقيق هذا. صراحة هذا العقيق هذا زوين بزاف وما تيخسرش، راه بالتجربة ديالي فهاد العقيق هذا. المهم هو فيه الالوان بزاف. هذا الشيبي هذا حتى هو زوين، شفتوا كي داير، حتى هو زوين. صافي الرشيمات ديالنا هما هادو. غادي نبقى محتفظة بهم، نهار اللي نبغي نجبد شي رشمه نخدمها راه غادي نمشي نجبدها، وغادي تبقى عندي محتفظة بحال هكا. كنتمنى الفيديو ديال اليوم تكونوا استفدتوا منه واخا غير شوية. المهم اللي بغات شي حاجة تخلي لي التعليق ديالها باش نحط لكم الرشمات يكونوا مصورين مزيان وواضحين. واخا هما هنايا راه باينين، واخا هكا راه باينين. المهم ماشي مشكل، راني نصورهم مزيان ونحطهم لكم. غادي نشوفوا هذه كيفاش شناهي. هذه صراحة زوينة، هذه شوف الجلابه فن خطيرة. المهم كنتمنى هذا الفيديو يكون عجبكم، وكما قلت لكم الا بغيتو شي حاجة خليوها ليا بالتعليق. نتلاقاو في فيديو جديد ان شاء الله. يلا بسلامه.